هذا المقال ديال الاسبانيول اللي عاد خرج هذه السيمانة هذه، هذا الاسبوع هذا، اللي ما شافوش راني صيفطو لك، عاد 12 ديسمبر. شحال حنا اليوم؟ 16، 4 ايام هذه باش خرج. ها هو فيليكس راموس بيدوفيلي اغتصب الكثير من المغاربة وتم الافراج عنه. ها هو المقال ديال الاسبانيول. انا دابا ندير ليه copy ونحطو لكم باش ما تقولوش، باش ما يخرج شي ولد العبد موسخ خانز الرجلين، شي موسخ مغربي، شي خانز البيطان، شي خانز الرجلين. اسمح لي، ها هو كنصيفطو للجميع، ما يخرجش عندي انا شي عفونه من العفونه ديال المغرب ويخرج يقول لنا انت كتكذب علينا. ها هما هذا تم الافراج عنه، كان خصو يقضي العقوبة ديال 8 سنوات، ها هو تم الافراج عنه وقضى فقط 4 سنوات وراه في اسبانيا دابا، من بعد ما اغتصب الاطفال ما بين 3 سنين العمر ديالهم، العديد من الاطفال. هو المقال مطول حطيته لكم. اللي كيشوفنا هنايا راني كنولي كنحط، ها هو ال link، انا راه هو صاحب القناة ملي كنحط.